كما العادة جبت لكم عاوتاني هاد المرة هاد الوصفة راه زوينة بزاف ديال النيله. ايوا هادي فرقين الوصفة ديال النيله تتفولكي بزاف حتى تداومت، تبقاو ديروها لوجهكم يديكم وتبقاو ديروها مرة في السيمانة راه يبان لكم الفرق. المهم النيله خاص تكون حجره وتكون حقيقية، ما تكونش هذيك المزورة اللي فيها الصباغه. غنحتاجو الصفر ديال البيض، ها هو راه كاين في الزلافه، ماشي الصفر ديال البيض راه غير غلط، الابيض ديال البيض ماشي صفر، الابيض ديال البيض راه كاين في الزلافه، ودانون طبيعي ونشا. صافي داكشي اللي ندير فيه. المهم هي المعلقة ديال النشا، واحد نص معلقه ديال النيله الزرقاء، هي المعلقة النشا ماشي ومليل نتقلايت، ماشي صفري، ومليل نتقلايت ديال المعلقة النشا النيله اتق الفري اتق خلي فولكين توزرو تقتي صحراويين تالي وريزور ماشي خلي نزل حتى قريت. واحد المعلقة ديال دانون مسوس ونص معلقه ديال النيله. ضروري تغربلوها. المهم هي راه كتشوفوا فيها انا جبتها حجره ودقيتها. المهم راه الوصفة زوينة بزاف للبشره، كما قلت لكم ديروها مرة في السيمانة، راه حتى بالنسبة اللي عنده الحساسية راه ما دير ليه والو. فيها غير هاد المكونات، هاد ثلاثة د المكونات اللي فيها، وزوينه زعما خاصكم غير تداوموا عليها. نعاود الوصفة زعما تفولكي، كتحيد التجاعيد، كتحيد النمش، كتحيد شحال من حاجة اللي كتحيد في البشرة. المهم راه زوينة وكتصفي. المهم تحيد يكماش تحيد غير الميسيسن تاكولي اللي سنتينيكني تحيد مشكل الحاجة. المهم كداوم تاتي الحاجة وراهم تا اللي تبين لولي زوان، كداوم الحاجة تيراون تيبين الفرق. المهم استي تقامتو منونت يفاس نونت. المهم الوصفة تفولكي حتى بالنسبة لوانا دات الحساسية حدم اتورث تضرو معنا وداوهنكي الوصفات فولكينين زعما الصراحة. نزوات تجرب حود مينو عاد داوات ندلوح. المهم البنات كما قلت لكم هاد الوصفة راه زوينة بزاف، كتحيد التجاعيد، كتحيد النمش، كتحيد التصبغات. المهم كتحيد شحال من حاجة. كما قلت لكم راه ماشي من النهار الاول هيبان لكم الفرق، خاصكم تجيبوا غير النيله الزرقاء تكون فري. ها نتوما كتشوفوا كنديرها انا غير فوق يديا، نديرها لوجهي ويديا، غير بغيت نصور لكم نوريكم زعما كيفاش راني خلطتها مزيان. استيقحني كيفاش سنين جوج مينو. المهم خلطت حتى مزيان، هذا رقص قلمت اسكو سكنت غير كدنيت حودم صافي. تجي مستر كيحت زوا تسليل متست غير سوامان بردني. بالنسبة لهاد الوصفة ملي ديروها تتبان لكم راه كرمات، وبقاو ديروا ليها بحال الماساج في يديكم وحتى في وجهكم، وتخليوها حتى تكرم وغسلوها غير بالماء ديال الروبيني. المهم ها هي الوصفة راه جبتها لكم كما قلت لكم راه زوينة خطيرة، جربوها ان شاء الله ما يكون غير الخير. كما قلت لكم داوموا عليها مرة في السيمانة، مرة في السيمانة راه يبان لكم الفرق زوين. المهم الى عجبتكم هذه القناة، الى عجبكم الفيديوهات ديالي، ما تنسونيش ب les likes والاشتراك في القناة فضلا وليس امرا. ايوا حيت لكم تغيداتي فرخين ادرتم تيتسكرمت يا ال like الاشتراك في القناة باش ديما داون الوصفات ان شاء الله. هاد تيشكشما ربي بخير وعلى خير، رمضان ديال ربي العالمين.